هلا اليوم ثاني حادث على راس النبع، الله وكيلكم. هي الشاب ملقح هونيك بالارض ويعطيكم العافية منه، هي والمرة زي ما نكون شايفين من شارع لشارع طالع، من شارع لشارع. هات لنشوف الشاب. معلمي معلمي نصر الله، بيك شي حبيبي؟ دق لك جزء عن خياك، عيط لحدا من الشباب. ايه ما بيأثر على الضربة اكيد اكيد ما بيأثر. عيط لحدا من الشباب. يا شباب رجعي عليه. بنزل لعنده. لا شيء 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 لهون دقيت له. يلا خير. هاي البنوت بقلبي. معلمي ما في في شاب معور بالطريق مكسور. بدك تدعس عليه. الله يوفقك، في شاب مكسور. وين بده يمرق بالنص؟ هاي تاني حادث اليوم يا شباب، الله وكيلكم. في شاب يعني معور منيح من مال لمال طارد.